اسامة، ما تمشيش نفخ، ما تمشيش نفخ، روح تستقبل. هاك نزيد لك هذه. حبيتهم. خلاص انا رايح انا نروح. ها روح روح. On va organiser, إن شاء الله, un événement هنايا في la pédiatrie في l'hôpital مصطفى. Bon, avec tous les membres هنايا راهو existé عيون على خير. حنا عندنا une page Facebook, on est un groupe créé ب le Facebook. C'est pas une association, mais ان شاء الله مع الوقت نديرو l'association تاعنا. Concernant درنا plusieurs trucs، عندنا درنا لهم طمينه، جبنا des ballons، جبنا des bonbons، des jus، نوزعوهم ان شاء الله على les malades اللي راهم hospitalisés لهنا. حبينا نديروا لهم عفسه spécialement المولود هادية، نجو نحيو لهم شوية على خاطرهم، جبنا لهم petit cadeau هكايا، نلعبوا معاهم شوية، نقصروا معاهم، نجوزوا معاهم هذه l'après-midi باش هكا وما نقصوا لهم شوية على المرض وما يحسوش شوية. تما الناس جوزت المولود برا، هما يجوزوا المولود في السبيطار، حنا حبينا نسولاجيوهم شوية هكا. مبادرة مليحة وفرحونا في هذا المولد النبوي الشريف ونشكرهم بزاف بزاف على هذه المبادرة، والله يفرحهم كما فرحونا. يعطيهم الصحة بزاف بزاف، فرحوا كامل المرضى. عيون على خير.